أحد يعرف شنو هذا؟ شنو هالنبتة؟ أحد شايفها قبل يعرف شنو هي؟ شوفوا لي إياها، شنو هاي النبتة؟ اللي يعرف يكتب لي بالتعليقات. وهاي النبتة من هاي الشجرة قطعتها، كلتنا نستعملها، نستعمل هاي النبتة وكلش طيبة بالأكل. يلا وأسهل لكم إياها، هي تعتبر نوع من نوع التوابل. اللي يعرف شنو يكتب لي بالتعليقات. أحد يعرف شنو هذا؟ شنو هالنبتة؟ أحد شايفها قبل يعرف شنو هي؟ شوفوا لي إياها، شنو هاي النبتة؟ اللي يعرف يكتب لي بالتعليقات. وهاي النبتة من هاي الشجرة قطعتها، كلتنا نستعملها، نستعمل هاي النبتة.